السلام عليكم. اليوم الخرافة اللي راح نحكي عنها اللي هي عدد حبات التمر، سواء فردية أو سواء زوجية. في كتير ناس بتعتقد إنه إذا أخذت عدد حبات فردي من التمر فراح تتحول بعد هضمها في المعدة وامتصاصها في الأمعاء إلى ألياف. بالمقابل إذا أخذت عدد زوجي من التمر فهذا العدد أو هذا المادة من التمر راح تتحول إلى سكريات وراح تصبح غير مفيدة. خلينا نتعرف على الموضوع بشكل أدق وبتفاصيل أكثر ونوضح الصح ونبين الخرافة ونبين الحقيقة. لما نيجي نحكي عن التمر احنا بنصنف التمر ضمن الكربوهيدرات البسيطة اللي معاها الفواكه، سواء كانت كربوهيدرات بسيطة أو كربوهيدرات معقدة مثل الرز، البطاطا، النشويات بشكل عام، كلها راح تتحطم في الجسم ويتم تحويلها إلى شكل واحد مفرد اللي هو السكر المعروف بسكر الجلوكوز، سكر الدم. سبق وذكرنا بفيديوهات قبل إنه عن الحصص الغذائية من الفواكه، فكل 3 حبات تمر تعطيني حصة كربوهيدرات أو حصة فواكه واحدة اللي هي 60 كالوري مع 15 جرام من السكر. لما نيجي نحكي عن العلم والمنطق، الجسم بيتعامل مع المواد الغذائية حسب طبيعتها الكيميائية وليس على حسب شكلها أو عددها أو لونها أو إذا صلبة أو جافة أو لينة. لما يدخل الأكل على المعدة راح ينمزج مع حمض بنسميه الهيدروكلوريك أسيد. الهيدروكلوريك أسيد بحول الأكل من شكل وقوام إلى شكل وقوام آخر، بالإضافة لأنه الأكل راح ينمزج مع الإنزيمات والأحماض الهاضمة. لما ينمزج الأكل مع الإنزيمات والأحماض الهاضمة أي حكي عن عدد زوجي وفردي راح يصفي. عشان نوضح الصورة راح نعرض هلا كيف طريقة الأكل لما يدخل على المعدة ويتحول من شكل إلى آخر. Peristalsis, which is rhythmic contractions of the muscle layers, pushes the bolus down the esophagus. The bolus passes into the stomach through the lower esophageal sphincter. This sphincter normally remains closed, preventing reflux of the stomach contents. The stomach is divided into anatomical regions: the cardia, fundus, body, and antrum. The muscular outlet of the stomach is called the pylorus. The surface of the lumen is covered in folds called rugae. Peristaltic contractions continue in the stomach, churning and mixing the food bolus with hydrochloric acid and the digestive enzyme pepsin. Neural and hormonal stimulation causes the release of pepsin by the stomach, which starts the chemical digestion of proteins. This helps reduce the bolus to a fluid-like substance called chyme. When the chyme reaches its proper softness, the pylorus opens and the chyme is slowly released into the first portion of the small intestine. وبعد ما شفنا كيف طريقة الهضم للأكل في المعدة، ما كان في جزء من المعدة فيه عداد بعد قديش عدد الحبات أو قديش عدد اللقيمات من التمر أو من الأكل بشكل عام، فبالتالي العدد الفردي لا يوجد له أساس من الصحة أنه بتحول من شكل إلى آخر. ومعجزة العدد الفردي والزوجي من ناحية وجهة نظر العلم مش صحيحة، ولو صحيحة كان بنقيس موضوع الفردي والزوجي على كل المكونات تبعت الأكل من الفواكه، من الخبز، من الرز، من جميع أنواع المواد الغذائية. من وجهة النظر الدينية فقد صح عن الرسول عليه الصلاة والسلام أنه كان عندما يخرج إلى صلاة عيد الفطر كان يأكل التمر وكان يأكلهن وترا. ولما سأل فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عثيمين رحمة الله عليه عن صحة وجوب أو سنية هذا الكلام فقال: لا صحة لوجوب أو سنية العدد الفردي من التمر إلا في حال صلاة عيد الفطر. فكان الرسول عليه الصلاة والسلام يأكل التمر وكان يأكلهن وترا صلى الله عليه وسلم. وإن شاء الله نكون وصلنا الفكرة بطريقة سهلة، وإن شاء الله تكون الأمور واضحة بالنسبة للجميع. ودمتم بصحة ونشوفكم في فيديوهات تانية إن شاء الله.